الحمد لله الذي جعل الحرية حقا من حقوق الإنسان، وجعل الجهاد في سبيل تحرير الأوطان من أفضل الأعمال، وأمرنا بالعدل والإحسان، ونصلي ونسلم على خير من دعا إلى الفضائل والأمان، وهو الذي علم البشرية معنى العزة والكرامة، وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، أيها الحاضرون الكرام والضيوف العظام، حديثنا اليوم عن موضوع عظيم ومهم، وهو الحرية في الهند ودور المسلمين في الحصول عليها. أيها المستمعون الحضور، في هذا اليوم المبارك نقف إجلالا واحتراما لذكرى عظيمة من تاريخ وطننا الحبيب، وهي ذكرى استقلال الهند التي توافق 15 من أغسطس من كل عام في كل مكان. إنه اليوم الذي انتصرت فيه إرادة الشعب، وارتفعت فيه راية الحرية، وانكسرت قيود العبودية والاستعمار بعد أكثر من 200 عام من الاحتلال البريطاني. أيها الإخوة الأحبة، إن نعمة الحرية نعمة عظيمة لا يعرف قيمتها إلا من حرم منها. إن نعمة الحرية نعمة عظيمة من أعظم النعم التي يمن الله بها على عباده، وهي أساس التقدم والرقي لأي أمة. وقد عاشت الهند سنوات طويلة تحت الاستعمار البريطاني الذي استغل خيرات البلاد وقهر العباد، وضيق على أهل البلاد في دينهم وثقافتهم واقتصادهم. وقد عانى شعب الهند خلال تلك السنوات من الظلم والحرمان والفقر والقمع، ولكن الأمل لم يمت في القلوب، والإيمان بالحرية لم يضعف بل ازداد صمودا وعظمة. خرجت مسيرات ونظمت احتجاجات، قدمت أرواح وسفكت دماء الشهداء في كل أرجاء البلاد. نهض المسلمون والهندوس والسيخ وغيرهم صفا واحدا يطالبون بحقهم في وطن حر كريم. من بينهم كان للمسلمين دور مشرف وعظيم في حركة التحرير، فكانوا في طليعة المجاهدين من علماء ودعاة وطلاب وشبان وتجار وزعماء وأفراد من عامة الناس الذين صحوا بأرواحهم وأموالهم وبذلوا أنفسهم في سبيل استقلال هذا الوطن العظيم، من أجل أن تعيش الأجيال القادمة في حرية وسلام. نعم، لقد لعب المسلمون دورا بطوليا في نيل استقلال الهند، وكانوا من أوائل من حملوا راية المقاومة، وقدموا تضحيات عظيمة في سبيل تحرير الوطن. من أبرز هؤلاء الشخصيات فضل الحق خير آبادي، والسيد أحمد الشهيد، ومولانا أبو الكلام آزاد. لقد كان نضال المسلمين في الهند شاملا جهادا بالسلاح وجهادا بالكلمة وجهادا بالتعليم، وكل ذلك بنية حفظ الدين والكرامة. فالمسلمون لم يكونوا أتباعا في حركة التحرر، بل كانوا روادا وقادة وأئمة ضحوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل تحرير وطنهم ودينهم. عباد الله، علينا ألا نذكر التاريخ الحق، لا أن نطمسه، وأن نربي أبناءنا على حب الأبطال الصادقين، وأن نقدر تضحيات السابقين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكرهم بأيام الله. أيها الحاضرون، علينا ألا ننسى هذا التاريخ المجيد، ولا ننسى تضحيات أجدادنا، ولا ننسى الدور البطولي للمرأة المسلمة التي ساهمت في دعم المجاهدين وتربية الأجيال على حب الوطن والحرية. أيها الأحبة، إن الاستقلال ليس مجرد مناسبة يحتفل بها، بل هو أمانة
يجب علينا حفظها. علينا أن نعمل بجد لبناء وطن قوي تسوده الأخلاق وتحكمه العدالة ويشعر فيه كل فرد بالأمن والانتماء، وهذا لا يتم إلا بالعلم والعمل والإخلاص والتكاتف بين أبناء الوطن مسلمين وغير مسلمين. علينا أن نزرع في قلوب أطفالنا حب الوطن والاعتزاز بتاريخه والوفاء لدماء الشهداء الذين قدموا أرواحهم من أجل أن نعيش نحن أحرارا. أيها الإخوان، إن التحرير ليس نهاية الطريق، بل هو بداية المسؤولية، فالحفاظ على هذا الوطن واجب علينا جميعا، كما كان الجهاد من أجل حريته واجبا على من قبلنا. فعلينا أن نحافظ على وحدة الهند وسلامة أراضيها، وأن نعمل بجد وإخلاص لبنائها ورفع شأنها بين الأمم. أيها الحضور الأفاضل، حب الوطن ليس بالكلام فقط، بل بالفعل والعمل، بالعلم والبناء، بالتسامح والإخلاص وعدم الفساد ومساعدة الفقراء والدفاع عن العدالة. فيا شباب الأمة، عليكم أن تحافظوا على هذه الحرية وأن تبنوا هذا الوطن بالعلم والعمل والإخلاص، وأن تتمسكوا بدينكم وقيمكم، وعليكم أن تنقلوا هذه الرسالة للأجيال القادمة ليبقوا أوفياء لهذا الوطن العظيم، لأن الإسلام يعلمنا حب الوطن والدفاع عنه. وفي الأخير نسأل الله أن يحفظ بلادنا آمنة مطمئنة، وأن يجزي خيرا كل من صح في سبيل حريتها، وأن يجعلنا من الشاكرين لهذه النعمة العظيمة، وأن يجعلنا من الصادقين في حب أوطاننا المخلصين في خدمتها. هذه هي رسالة التحرر لنا، وأودعكم بالسلام لضيق الوقت، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.